8/3/2020 في قضاء الزبير. جراد بصورة مو طبيعية، سبحان الله. اللهم احفظ العراق واهل العراق. يا الله، شنو؟ بابا بعديك الصبح، بعديك الصبح. شنو؟ لك اكبر من الزرازير هذا. لك زنابير هاي، تعال شاطر قاعد. كله لو هذا عمي، شنو؟ ما شاء الله. يوبوي شنو شنو لطيف؟ ابشر. شوي جاي تلوت، شوف. طيب فر الكاميرا من هنا، بس شوف، بس شوف، شوف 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 الوجه. هذا يا مطر. تعال معها سيد، هم ناجي، سيد سيد من ناجي، بس تعال شوف، تعال من ناجي. يا لطيف تعال. ولك شوف هاي الطقروس. هذا شاهد امريكا. النيران. هاي ماشي، هاي ماشي. هذا من الخامنة الدودة. هذا دزته ايران الدودة، خوات القحبه مناوي. عدل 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 عدل. شو شو يوبوي كبار هذا. هاي كان الحاطات على عمامة الخميني والخامنائي اثنيناتهم. ويذبون علينا. تو طار من طيز عمار الحكيم. هاي كل من ورا عمار الحكيم طاح. هذاك الخضار ترى سيد. يا خضار كان الحاطات على العمامة مال الخامنائي. مقتدى نسيته سيد. كسخته. مو زين عباس. كله امراض هذا. لا مو هاي كل الكورونا. ما خضار كلها. كورونا مال الخامنائي. هسه شايف شو تسوي بس؟ صدح معك محمد حمد قاعد ينام، شو شو قاعد قعدن. جاي قعدن لنا، جاي قعدن. ايه. شايف هسه السلعة شو تصير بيها؟ تعال تعال تعال، شو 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 نحط البابا. تعال شوف من هنا لطيف، تعال شوف من بابا هنا. ينزل بابا. شو شلون ينزلن بابا؟ نزل. اوه محمد روح. محمد ولك سد محلك محمد. وعلي نزل. شو نزل نزل بابا. نزل. حط حط. وعلى هاي تدمر السلعة كلها. هاي تدمر السلعة كلها. تلعب لعب بالسلعة هاي. اقول لك من ساعة كان يطير، هسه ظل ينام بابا، شلون ظل يقعد. لا هسه ربا ربا ذبوا له علف. ذبوا له علف، شلون ظل ينزل بابا، شلون؟ ايه. ظل ينزل، شوف شوف. قاعد يفتر ينزل. ايه.